السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ومرحبا بكم معايا من جديد في فيديو جديد. مرحبا بالناس القدام وبالناس الجداد حتى هما. ما ينساوش يتابوناو في لاشين وما ينساوش يديروا لايك ويخليو التعليق ديالهم حتى هما. كيف ما كتشوفوا هاد لا فيديو هذا غادي يكون فريد من نوعه. غادي نوجد لكم ان شاء الله زعزع اقتصادي باي حاجه كاينه في الدار. يعني هادشي كامل اللي كتشوفوا ماشي بزاف، يعني ما مطلبش بزاف. انا غادي نعطيكم بالضبط كل حاجه وشحال خديت منها. كيف ما كتشوفوا هنايا الروز عندي غير شويه، ما عنديش بزاف. اصلا غادي نحتاج فيه غير القياس ديال 2 معالق. دابا انا غادي نصاوب القياس ديال 2 الكيسان اللي غادي نصاوب. مي هاد الكميه اللي عندي هنايا راه غادي تصاوب اكثر من 2 الكيسان. كما كتشوفوا هنا عندي الروز، ما غاديش نحتاج فيه بزاف كي قلت لكم. غنحتاج فيه جهد ديال 2 معالق حتى 3 المعالق في كل كاس. هادو هما الكيسان اللي انا غادي نستعمل. الا كانوا عندكم الكيسان الطوال الكبار خذوهم، يعني بحال اللي كيكونوا في المحلبات استعملوهم. انا عندي هادو هانتوما كتشوفوا هما اللي استعملت. هنايا عندي ابلي غني عن التعريف. هنايا سلقتو ياك وصفيتو، حتى الروز راه مصفيه وسلقاه. هنا عندي لافوكا وحده مطحونه، طحنتها مع قياس ديال كاس ديال الحليب و صافي. هادشي اللي اللي عندي في سميتو. حيت حاولت انني نصاوب لافوكا تكون ثقيله شويه، حيت خاصني تجي بحال الشكل ديال دانون. كما كتشوفوا هنايا البنات زدت الرايب، حيت الرايب كان نورمالمون كنت نسيت ما حطيتو ليكم. الا عندكم دانون استعملوا دانون، الا ما عندكمش دانون تقدروا تاخذوا الرايب ديال الساشيه ولا الرايب البلدي اللي كيتباع ديال العبار، تقدروا تخدموا به حتى هو. كما قلت لكم يا اما تستعملوا 2 دانونات في كل الا كان عندكم. كما نعاود نقولها لكم، انا هنايا غادي نستعمل 2 الكيسان. هذاك الشيء علاش غادي ناخذ هاد الرايب هذا كيف ما كتشوفوا. نقدر نستعمل منه 2 حتى 3 المعالق. المهم انا غادي نخدم معكم دابا بالقياس، وغنخلي لكم في صندوق الوصف القياس بالضبط اللي استعملت ديال الرايب. وكما قلت لكم الا كان مثلا توفر لكم هذاك الرايب ديال البلاستيك اللي كيتباع ب3 دراهم ونص، تقدروا تخدموا به حتى هو. سينون تاخذوا الرايب ديال العبار ولا دانون العادي. يعني انا غادي نخدم معكم بالمواد اللي متوفره واللي اقتصاديه وناقصه في الثمن. بالنسبه لهاد الطاسه كيف ما كتعرفوا كدير 50 ريال. هنا عندي افوكا وحده طحنتها مع قياس ديال 3 المعالق حتى ل4 المعالق على حسب الذوق ديالكم ديال سنيده، وصاشيه ديال فاني. وكما قلت لكم كاس ديال الحليب يكون عامر، هو اللي كيتطحن به باش كيجي بحال دانون. هنا البنات انا ما عنديش الا كان باقي عندي واحد شويه ديال السفوف هو اللي متوفر عندي، هاني درتو غادي نزيدو، ولكن هذا غير اختياري، ما عندكمش ما ديروهش. حاجه اخرى، الا كانت عندكم البلبوله حتى هي ممكن انكم تزيدوها، حتى هي كتجي زوينه بزاف بزاف. والشوفان مسلوق حتى هو كيجي زوين بزاف، يا مسلوق يا مفور. والبلبوله حتى هي يا مسلوقه يا مفوره. الا كان عندكم، الا ما كانش عندكم ما ديروش، استغناو عليه بحال اللي دايره انا. هنايا كما كتشوفوا عندي سويتيز، ها هما خديت 2 سويتيز بدرهم. هنايا عندي شكلاط المر ب10 ريال كيتباع. غادي نتا هو غنستعمل القياس ديالي. هنا عندي 5 دراهم ديال الكركاع، راه كافياني
وراه تكفيكم حتى نتوما في كاع 5 ديال الكيسان كبارين، راه تكفيكم 5 دراهم. و5 دراهم ديال اللوز كيف ما كتشوفوا. عندي بنانه وحده، وعندي ايو، هيا ايو بيمو ايو اللي بدرهم كتباع، اللي بحالها بحال اوريو. هنا البنات غادي ناخذ اول حاجه هي الرايب. هانتوما غادي نشوف الا كان فيه الماء غنحيد منه الماء، وغادي ناخذ منه المعلقه الاولى، المعلقه الثانيه، المعلقه الثالثه، ناخذ الرايب الثاني هذا، حيت هذاك غادي نقدر مازال نحتاجو حتى هو، نزول منه ولا فيه شويه الماء. غناخذ المعلقه الاولى، المعلقه الثانيه، المعلقه الثالثه، نزيد واحد شويه، وغادي نخلي هاد الشويه هذا هنايا. هنا البنات غادي نزيد المعلقه الاولى والمعلقه الثانيه ديال الروز. هنا غندير غير 2 ديال المعالق. هنا حيت كنت مخلطاه هو وابلي تخلطوا ليا بجوج، هذاك الشيء علاش سيباريت دابا. المعلقه الاولى والمعلقه الثانيه تكون عامره. هنا غناخذ المعلقه الاولى، المعلقه الثانيه، المعلقه الثالثه، المعلقه الرابعه، المعلقه الخامسه، والمعلقه السادسه. يعني 6 ديال المعالق كبار. كيف ما كتشوفوا كيجينا بحال الشكل ديال الضوء. المعلقه الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه، السادسه. المعالق البنات حاولوا يكونوا عامرين، يعني انا ما عمرتهمش، داكشي علاش كنزيد. هنا غادي نجي وغنزيد، يعني كنزيدوا اي حاجه مطحونه، يعني كتكون بحال هكا حبوب، يعني بحال هكا كتكون ماشي قاصحه. هادشي اللي قاصح غنخليه هو الفوقاني باش غادي نزين به. هادشي هذا هو الوسطاني كنديروه من بعد ما كنديرو ضرر. دابا غادي ندير هذا كما قلت لكم، هذا البنات اختياري. انا علاش استعملته؟ حيت انا السفوف كنت صاوبتهم بالكوفيو، راه الصحراوه اللي غادي يعرفوا هذا الطحين ديال الكوفيو ديال الذره، صراحه زوين بزاف وكيليق للناس ديال اي واحد كتكون عنده مثلا هشاشه العظام، كيكونوا مثلا الوليدات الصغار عندهم شي مشكل ديال انهم مثلا ملي كيطيحوا دغيا كيتهرسوا ولا شي حاجه، راه كيكبر يعني العظم ديالهم على الصح. وحاجه اخرى صحراوه كيشربوه الوقت اللي كيكون مثلا رمضان في السحور، كيشربوه على اساس ما يجيهمش العطش. انا كنت عرفت هاد الطحين الكوفيو فاش كنت مشيت لزاكوره، كنا سافرنا تما وعرفت هاد المعلومه هادي، حتى انا ما كنتش عارفاها. كما كتشوفوا هنايا درت
غير حيت متوفر عندي. الا ما توفرش عندكم ما ديروش. هادشي ديال الزنجلان ديال زريعه الكتان ديال الا غديروه غير اختياري، غير باش انكم بحال كتزيدوا تطوروا من هذاك الشيء اللي نتوما باغيين ديروه، لان كيف ما كتعرفوا هذا الزعزع هذا هو صحي لكاع الوليدات. هذاك الشيء علاش انا حاولت نستعمله وحاولت نخدم بهاد الصفوف اللي عندي. دابا هنا غادي نزيد هاد دانون اللي عندي، غادي نزيدو نحاول نزيد غير 2 المعالق حيت عندي الكيسان كما شفتوا صغار، ما عنديش داك الكيسان الكبار. هذاك الشيء علاش، يعني هذا هو السبب اللي غادي يخليني غادي ندير هاد 2 ديال المعالق. اما الا عندكم نتوما مازال ليسباس فين غتزيدوا غير خليو، غير زيدوا كلشي. انا هنا غادي نزيد هاد لافوكا 2 ديال المعالق حتى هي، لان كيف ما كتشوفوا مابقاش عندي ليسباس. هيا البنات غادي نشد هاد البنانه بيان سور غتكون مغسوله مزيان. اغلبيه البنات راه ما غاديش نستعملها كامله. هانتوما غندير غير طريفات في الكاس. كنعاود نقول لكم الا كان عندكم الكيسان كبار غير ديروا اللي غادي يكفيكم. سورتو الوليدات كيعجبهم البنان، والبنان اصلا صحي. على ذكر البنان، واحد القضيه البنات، الناس اللي وليداتهم كيعانيوا من مثلا ضعف التركيز، كاينه واحد الطريقه ديال البنان مع العسل ممعوسين، وكيتعطى للوليد معلقه حتى 2 ديال المعالق بالليل. يعني العسل الحر مع البنان كيتمعسوا مزيان وكتعطيهم ليه بالليل ملي كيبغي ينعس. كتزيد من الذكاء ديال الدري الصغير، سورتو ملي كيكون الدري باقي صغير يعني 3 سنين 4 سنين، كتعطيه البنان مع العسل الحر. العسل الحر ماشي بزاف، غير الجهد ديال معلقه صغيره، حيت كتعرفوا العسل الحر كيكون مجهد. كما كتشوفوا هنايا درت اللوز، نعاود التذكير فقط. كنديروا الطبقه الاولى ديال الرايب، الطبقه الثانيه كنديروا 2 ديال المعالق ديال الرز و2 ديال المعالق ديال الابلي. ابري كنديروا لافوكا، كنديروها حتى هي من الفوق. كما كتشوفوا البنات هانتوما راه داكشي راه كينزل، ها هي لافوكا نازله، شفتوا بان لكم. دابا هنا كنديروا اللوز على هذا الشكل هذا من الفوق. كنعاود نقول لكم الا كان عندكم كانوا عندكم الكيسان غارقين راكم غديروا اللوز. انا هنا كيف ما كتشوفوا يعني كنصاوب معكم كل شيء سبونطاني، ماشي زواق ولا على ذكر ان هاد الزعزع راه لاول مره غادي نصاوبوا البنات، باش تعرفوا انني كنبارطاجي معكم كل شيء. هنا
كنزيد الكركاع كما كنعاود نقول لكم. الا كان عندكم ليسباس غير ديروه، سينو انا غادي نحاول اجوتيه حتى نبدا ناكل في في زعزع عاد نبقى ناجوتي هذاك الساعه لان ما عنديش كيسان كبار. مازال ان شاء الله يخصوني المعلات ناخذهم. كما كتشوفوا هنايا غنديروا دابا هاد السيجارات، خديتهم ولقيتهم فردين. حاولوا تشوفوا عندكم يعطوكم سيجارات، عندكم يعطوكم سيجارات مفرتين البنات، ما ديروش بحالي. المهم انا غادي نقضي بهم وانتم حاولوا ما تاخذوش المفرتين. هانتوما البنات جا بحال داكشي ديال المحلات، حتى هما كيعطيوكم الكيسان كيكون فايض من التحت. هانتوما لا تقولوا راه ماشي بحال ديال المحلات، شفتوا بحال كيف ما كتعرفوا زعزع راه كيدير واقيلا شي 30 درهم اللي كيدير الثمن ديالو. هنايا غادي نديرو هاد الشوكولا، غنزوقو به حتى هو. هنا غناخد هاد التيو اللي هو على الشكل ديال الاوريو، غنحطو بحال هكا. من الاحسن البنات تشوفوا الكيسان يكونوا كبار باش ما يتعذبوش في البريزونطاسيون. وهنا نشدو هاد سويتيز غنزوقو بهم. وبالتالي هذا هو الشكل ديال زعزع ديالي، ها هو قدامكم مباشره. اول مره كنصاوبو حتى انا، وحبيت نبارطاجيه معكم باش الا ما صدقش دابا نقولها لكم. كيف ما كتشوفوا البنات هذا هو الزعزع ديالي. كما كتشوفوا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الزعزع ديالي. ها نتوما ها هو قدامكم كلشي طلع زاز وغزال تبارك الله، واكيد حتى اللذه غتكون شهوه منه. ها نتوما البنات بحال ديال المحلات تماما وبمواد اقتصاديه كما قلت لكم بيمو ديال درهم. خذوا غير واحد راه يكفيكم. سويتيز ديال درهم، هاد الشوكولاط ديال 10 ريال، هذا ديال درهم. يعني ما كاينش شي حاجه. واللوز والكركاع اللي غادي يكفاكم حتى في 5 ديال الكيسان راه غير 5 دراهم 5 دراهم. يعني داكشي اللي مزيان واللي اقتصادي، وجربوه وما غاديش تندموا عليه. الصفوف كما قلت لكم هذا كيبقى غير اختياري، ما بغيتوش ديروه ما ديروهش البنات. وكنتمنى يعجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. تهلاو في راسكم، كنبغيكم. بيزو بيزو. اي تعليق اي حاجه خليوها ليا في التعليق بيان سور اي حاجه خليوها ليا وقولوا لي شنو هو الراي ديالكم. وغادي نحط لكم صوره مع لا فيديو في الاخر ديال لا فيديو ديال العشاء ديالي اللي درت اليوم. زعما لا سواغي ديالتي انا وراجلي. المهم غادي نوريكم العشاء اللي انا صاوبت. وقولوا لي شنو واش عجبكم ولا لا. ولا كان عجبكم يعني الشكل ديالو نقولوها ليا باش نعاود نصاوبو لكم في فيديو اخر طريقه كيفاش كنصاوب الدجاج ديال الدغميره ديال العراس. انا كيف ما قلت لكم هنايا راه صاوبت غير الفخيدات.
هذاك الشيء علاش. وباش ما نطولش عليكم، تهلاو في راسكم بزاف بزاف بزاف، واي حاجه خليوها ليا في التعليق. بيزو. تهلاو في راسكم، بونوي.